ما يقدرش يدخل معنا لان ما وفاش بوعده. كان واحد مهبول يجيب شيك تاع 20 مليار وبدون sans provision مازال يجي يقابل. نعم يرفدوها اولادها وحنا اولادها. كاين un PV يروح للمحكمة، كاين un PV اللي هو معترف به و14 واحد كان حاضر، يروح ليهم للمحكمة ويتفاهم معاهم. ماشي حنا كاين موثق، كاين كيما نقولوا حنا l'huissier qui a été désigné par le tribunal. هادو الناس كاع تكذب. والشاك اللي يحط يا واسمك يا روح للطليان كاع ولا حبيت تقول له، قول له دي حكايتك كورة خلاص، فاهم كيف؟ قولوا الناس ولادها.